صباح الخيرات. لا تغضب كلمة كتير سهلة الواحد يقولها، بس كتير صعب يعلم التاني كيف يستخدم هذا الغضب وشو معنات لا تغضب وشو تطبيقاتها العملية. يعني إذا في موقف غاضب شو أعمل؟ هاي المسألة اللي هي دقيقة جدا وبدها تعليمات عملية لحتى تكون كلمتنا ذاتها هي إلها معنى. فأنا بعتقد حقيقة إنه الغضب هو أحد الأدوات اللي زودنا إياها رب العالمين بأدمغتنا لحتى نقدر نحقق أهداف معينة. فالغضب حقيقة هو أداة. يعني أنا لما بغضب على ابني إنه كذب، أو بغضب على واحد بالطريق إنه قطع الشارع بدون ما ينتبه على اليمين واليسار، أنا هي الغضب هو أداة لتحقيق هدف. هذا الهدف كتير مهم إنه لازم يتوقف تماماً عن الاستمرار بالحدوث. إذا نظرنا للغضب على إنه أحد الأدوات اللي هي أسلحة عطانا إياها رب العالمين بأدمغتنا، إنه بيعمل رد فعل فوري وسريع وقوي جدا باتجاه موقف محدد، هذا الموقف يجب أن يتوقف. لما بننظر للغضب على إنه أداة بنصير نستعمله كأداة. أما إذا نظرنا له على إنه انفعال فطري ما فينا نعمل سيطرة عليه، فبيستمر هذا الغضب وبيعلى وما بيحقق هدفه وبيصير مدمر. فإذا كانت هي الأداة استخدمناها لتحقيق هدفها بتحقق هدفها إذا فكرنا بالأمر بشكل مسبق. أما إذا بعد ما خلصنا من استخدامها وضعناها جانباً مباشرة، يعني انتهى موضوع تحقيق الهدف. وهلأ بعطيكم أمثلة واقعية وعملية جداً. انتهينا من الهدف تبعنا، بننهي الغضب وبنتحول للابتسام وبنسترخي وبنروح بنعمل شيء تاني، وبنبقى بقعدة تانية بجلسة تانية بنناقش ليش استخدمنا هاي الأداة، ليش وصلنا لمرحلة الغضب، ومناقش مع الإنسان اللي غضبنا تجاهه والناس اللي حضروا موضوع الغضب بلحظتها إنه نحن كان هيك صار وكان لازم هيك نعمل. إذا ما استخدمنا الغضب بهذا الاتجاه سيتحول إلى أداة مدمرة للشخص نفسه، لأنه حيوقع بدائرة الندم، إنه بيغضب لأمر محق ولكنه بيصير بيندم وبيصير بيصير بيفكر بندمه أكثر ما يفكر بأسباب غضبه. مدمرة للعلاقات الاجتماعية الخاصة بالعوائل وبالعمل وبالطريق، وبيعرضه للذهاب لأقسام الشرطة للإنسان اللي بيغضب باستمرار وما بيقدر يحول غضبه لأداة، وبتدمر المجتمع كلياته، لأنه حتى الغضب قد يكون جماعي وتكون هو ردة فعل خاطئة إذا ما درست أسبابه وتحول الغضب إلى أداة وليس إلى فكرة تسيطر علينا ونقبلها على أنها هي رد فعل طبيعي. فالإنسان اللي بيغضب بيكون محق بالفكرة اللي بيغضب من أجلها، ثم يتحول إلى مذنب وقد يتحول إلى مجرم إذا ما انتبه على هذا الموضوع. أنا برأيي إنه معالجة الغضب يا جماعة تبدأ مباشرة من قبل حدوث الغضب. يعني أنا لاحظت حالي بغضب من موقف متكرر عدة مرات، عم أغضب بنفس الطريقة وهذا الموقف ما عم يتغير، فأنا غضبي عم يزداد. فمعناتها هون بتبدأ الحل، معالجة الغضب يبدأ ما قبل الغضب. بقدر أنا على خلال شهر أو شهرين بالاستعانة بالناس المحيطين فيني، بعائلتي، بعملي، بأي شخص أنا بثق فيه، إني أنا سجل المواقف اللي أنا عم بغضب لأجلها، مشان أقدر وأنا خارج هذا الغضب إني أقعد فكر فيها وحدد شو هي أهم شيء، شو تاني أهم شيء، شو ثالث أهم شيء، وأقعد فكر بحلول لهذه المواقف المتكررة. يعني إذا أنا عم أتعامل مع ابني بضع حلول، وإذا بعملي، وإذا مع زوجي، وإذا مع أمي وأبي ممكن أغضب طبعاً، وبحط حلول منطقية ومقبولة لمنع أو لإيضاح هذا الموقف اللي أنا غضبت لأجله، بدون ما يكون في شي 50 فكرة عم أحكيهم سوا. لما بيحكي الإنسان الموقف الواحد والهدف الواحد من هذا الغضب بيقوم بيقدر يوضح نفسه، فيبدأ معالجة الغضب ما قبله أي بكتابته. لما بكتب أنا الغضب وبتعرض لنفس الموقف تاني مرة، بكون قدرت على الأقل ريثما أقدر حل الموضوع مع الآخرين، إني استحضرت تقنيات أنا بحطها بوعيي، إنه لما بيصير هذا الموقف بدي أعمل 1 2 3 4، بقدر حقيقة إني أعملها. مثلا صار الموقف اللي أنا بدي أغضب من أجله، أو هذا بيغضبني كتير، بيغضبني بيزعجني، بقوم أنا بعلم حالي إنه أنا لازم أخذ نفس طويل. هي وحدة. فيني علم حالي إنه أنا بطلع من الغرفة اللي أنا فيها حتى ما أعيد نفس الرد الفعل الغاضب اللي قد كان مدمر. يعني بيقول لك أنا كسرت طاولة، بخبط راسي بالحيط، أي شيء. بعلم حالي أخذ نفس، بعلم حالي إذا ما بدي قدرت أخذ نفس إني أحمل حالي وأطلع من المكان كلياته. هذا أمر كتير مفيد وفعال.
هلا نحن بنعرف انه فيني روح انا على الحمام واغسل وشي بالمي، هذا امر كتير مهم. الهدف من هذا الامر انه انا اغير الموقف اللي انا فيه، فكتير مهم انه انا اغير مكاني وغير العمل اللي عم قوم فيه، بقوم بعمل عمل تاني. يعني ما حدا بيكون غضبان بيقوم بيفتح برسم لوحة أو بيشعل موسيقى، مستحيل. لازم يعود حاله على عمل هو كتير سهل، مثل فتح الباب وإنه يطلع يمشي بالطريق، أو يروح فعلا على الحمام ويغسل وشه، او انه مثلا يعني عندها شيء تاني بدها تعمله، تروح تمسك تقطع خضر، تطرق مسمار بالحيط الى اخره، تعمل شغله هي كانت عم تعملها بشكل اعتيادي، او هو يعني طبعا. فتغيير المكان وتغيير العمل. بعدين حاول استحضر دائما صورة تبع الهدف من هذا الغضب، الصورة يعني انه انا بهدف انه ابني ما يعمل هي الشغلة، فانا بفكر دائما بالصورة تبع هدف الغضب تبعي. كتير مهمة هي الكلمة يا جماعة، فكروا فيها بعمق. إذا أنا غضبت لأجل أمر ما وبحط الصورة بعقلي إنه هذا الإنسان اللي أغضبني غير سلوكه وصار يعمل شيء معاكس ويمحي لي غضبي بالأساس، استحضار هي الصورة بتخلي غضبي كتير يهدأ ويهمد ويتحول شوي لغضب عقلاني. كتير مهم إنه ما نلجأ للحبوب ولا للكحول ولا لأي شيء مهدئ بلحظة الغضب، لأنه إذا كان أمر متكرر ونحن بنلجأ دائما لهي الأدوية وهي المشروبات، وفي ناس بياخدوا دواء سعلة وبنادول نايت وأي شيء، لا ما تلجأوا لهذا الشيء بشكل متكرر، لأنه بيتحول الأمر لنوع من الإدمان، وبيصير الواحد بيجي انفعال حتى يروح يشرب أو ياخد الحبة أو يعمل، بيقوم بيصير غضبه متكرر أكتر، ما بيحل الموضوع. بيصير بتركيبة الدماغ بيصير عنده قابلية انه يضل يغضب اكثر وتتكرر الغضب ويدخل بحلقة مفرغة. فرجاء ما تلجأوا لهذا الامر. الجأوا لحدا كتير عزيز عليكم وقريب منكم بلحظة الغضب، انه يعني بدقوا له تليفون او بيكون واقف، بيقوم بيجي بيعمل اشارة معينة بينكم وبينه. ممكن الام اذا غضبت تتفق مسبقا مع اولادها انه يبتسموا مثلا، تتفق مع حدا انه يجي يمسك لها ايدها، تتفق مع حدا مسبقا، اعملوا اشاره بيناتكم مسبقه، لو بنظره لو بلمسه لو بحركه، او واحد يروح يفتح موسيقى. هذا الاتفاق المسبق بيتبع طبيعه العلاقه بين الاشخاص اللي غضب واللي مغضوب عليه. يعني هي الاشاره الاجتماعيه رائعه جدا، حتى لو جو العمل بيقول لهم انا لما بغضب اعملوا كذا، يعني بيكون بس مو كل العالم، واحد هو عزيز عليك اذا تحرك الحركه ما بيصير غضبك اكثر. الحوار بعد ما منسجل أسباب الغضب والأهداف من هذا الغضب، الحوار بلحظات الصفاء وبلحظات الهدوء كتير مسألة مهمة. ما في أجمل من الحوار الصريح لحل المشكلات والاستماع للآخر وجعل الآخر يقدر يستمع لنا. هلأ بدي لكم آخر ملاحظة وهي بغاية الأهمية. رجاء تذكروا أنه النوبات الغضب اللي بتبتدي فجأة وبتنتهي فجأة وبتتكرر وقد تكون محطمة، يعني ديستركتيف، قوية جدا، وفيها اضطراب سلوكي والإنسان ما بيقدر يسيطر عليها. تذكروا إنه أحيانا بتظهر بسبب أو بدون سبب، ولكنها بتكون علامة لأمر مرضي حقيقي، قد يكون صرع أو شقيقة أو اضطرابات نفسية متعددة. في كتير أمراض حقيقة بتوصل الإنسان إنه يصير عنده نوبات من الغضب المفاجئ، وبيطلع من هذا الغضب قد يتذكر ليش غضب أو ما يتذكر، قد يقول قدرت أوقف نفسي أو ما قدرت أوقف نفسي، لكن تكرار هذه النوبات بشكل حقيقة مرضي بدل على مرض حقيقي بيحتاج لمعالجة. وتذكروا هي الشغلة، أي مرض دوري انتيابي بما فيه الغضب بجوز يكون أمر بحاجة لمعالجة. وتحياتي لكم.